سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. ذبوها العقل من صاحت النسوان، وين المعتصم؟ شو ما فزع وينه؟ ذبوها العقل من صاحت النسوان، وين المعتصم؟ شو ما فزع وينه؟ عقب ذاك العراق اللي كان حامل دار، يمد ايده العفن ويجرجر سكينه. عافية اهل الرمادي وغيرة الانبار، عافية اهل الرمادي وغيرة الانبار. يا سيف المجرب بيك نخينه، وين ابنك يا بصرة اللي كان حامل فوق؟ ذيبك يا مقصر ياهو الكسر عينه؟ يا شعلان السما وشجاك ما هبيت؟ ندري كل شهم ما تقبل بشينه. وين ابن الاسود اللي ساكنه بذي قار؟ يا ابو التاريخ يا مسطر دواوينه. وين ابن النجف؟ وين ابن النجف مجدد الباب؟ وابن كربلاء هم يقبل حسينه؟ وين ابنك يا حدبه ما يخوف الخوف، ومن حيلتنك نعرف عناوينه؟ وين ابن الحويجه الثار يا كركوك؟ كم مكتوب لابن عبيد ودينه؟ يا ديالش عجب ثلثين طكم كان، شو ساف وصدم من الخوف سرقينه. كم حرة تحت، وينك صلاح الدين؟ كم حرة تحت، وينك صلاح الدين؟ كم حرة تحت، وينك صلاح الدين؟ تصرخ بالسجون تقلك فنينه. يا ميسان البطولة البردي ويا الهور، هاي اهل العمارة سنين غنينا. يا ميسان البطولة البردي ويا الهور، هاي اهل العمارة سنين غنينا. يا باب الهلي يا مسطر التاريخ، موش انت اللي كتبت امجاد ماضينا؟ يا باب الهلي يا مسطر التاريخ، موش انت اللي كتبت امجاد ماضينا؟ وين القادسية ما غفت عالضيم؟ يا ابن وقاص خيلك ما تمر بينا. وينك يا واسط؟ وين زلم الكوت؟ ترضون المجوس اليوم تسبينا. يا محمود الحفيد ايش بيها كردستان؟ مو كاوى الاصيل لشان كردينه. يا عاصمة الرشيد، يا عاصمة الرشيد، شبيك ما تحجين؟ هولا كل جدي يريد يمحينا. وينك يا كنت هيبة وكنت مهيوب؟ وينك يا كنت هيبة وكنت مهيوب؟ موش انت العراقي كان جندينا؟ موش انت العشقت الخوذة والشاجور، حتى الموت كان يهاب خاكينا؟ موش انت تقول نموت لاجل القاع وللجبهة نريد وياك ودينا؟ موش انت صنعت حسين والعباس والدم الفرس حنيته يا دينا؟ ارموها العقل خلوها للنسوان، كانك ما عرفت تشيل سكينه. ارموها العقل خلوها للنسوان، كانك ما عرفت تشيل سكينه. وبالك لا تجي وتقعد قعدت رجال، هاك ثوارنا والبس تراكينه، وش فيها الدلال وكسر الفنجان، ايش فيها الدلال وكسر الفنجان. وما شفنا العفن تفتر فناجينه، الما شالت تغيره وبيده شال سلاح، لا يقعد معانا ولا يخاوينا. عقب ذيك الشوارب الما شالت تغيره وبيده شال سلاح، لا يقعد معانا ولا يخاوينا. عقب ذيك الشوارب والمراجل ذيك، ما نقبل جبان يصير والينا. اخو جهه.